اهلا وسهلا بيكم، يا رب دايما تكونوا في احسن صحه واحسن حال. يا ريت تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس علشان يوصلكم كل الفيديوهات، ولايك وشير في الخير علشان الكل يستفيد والفائده تعم. ما تنسوش تشوفوا الحلقات اللي فاتت وتستعدوا تشوفوا الحلقات اللي جايه بتفعيل الجرس ان شاء الله. النهارده صدقوني حلقه مميزه جدا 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 بما فيه الكفايه. حلقه اعرفكم عن كل ادويه الكحه وانواع الكحه، واعرفك امتى تاخد الدواء ده، وامتى نعتبر الكحه دي كورونا ولا لا، وامتى نعتبر الدواء ده يمشي مع الحاله دي او لا. طبعا بما اننا دلوقتي بقينا في فصل الشتاء، فالغالبيه العظمى بيجي لهم دور الكحه او السعال، وكلنا بمختلف اعمارنا، كبار، اطفال، صغيرين، مختلف جنسنا، سيدات، رجاله، اي حد، كلهم بيجي لهم دور الكحه. يعني بالبلدي كده مفيش حد مش بيشتكي من الكحه، ولا حصل ان الشتاء يعدي غير لما يعلم علينا كلنا ان حد يجيله دور الكحه. طيب، فلازم اول حد ما بيجيله دور الكحه بيعمل ايه؟ بيروح ياخد دواء كحه. فالنهارده اعرفكم على كل ادويه الكحه، وامتى تستعمل ده، وايه هي انواع الكحه المنتشره والمعروفه، وادويه ما تكونش ليها تاثير منوم عليك، كمان ادويه تكون امنه وفعاله، وكمان احيانا يبقى فيها حاجات من الناتشرال سورس، وعشان تقدر تمارس شغلك وتكمل حياتك واعمالك اليوميه بدون اي مشاكل. فنتكلم النهارده عن ادويه ما فيهاش اي مشاكل. اولا هنتكلم عن انواع الكحه. انواع الكحه المنتشره هي دراي كاف، اللي هي الكحه الجافه او الكحه الناشفه. تاني نوع اللي هو البرودكتيف كاف او الويت كاف، اللي هي الكحه مبالغم، كحه ببلغم. الكحه الجافه هي كحه ما فيهاش بلغم، والكحه دي بتبقى نتيجه رد فعل طبيعي، نتيجه شيء حصل او اثاره او تهييج في الحلق، زي ملوثات الهواء. ممكن يكون دور الكحة مزمن أو مؤقت أو حاد على حسب الأعراض اللي بتظهر عندك، وغالبا لما تيجي مثلا تصيب مشاكل في الحلق، يعني انت تكون عندك ايه؟ عندك التهاب في الحلق او التهاب في اللوزتين، او عندك مشاكل في الجهاز التنفسي زي الربو، او امراض ارتجاع المريء، امراض المعدة كلها. وده بيحصل لما تكون العضلة اللي بين الحاجز والمعدة ضعيفة ومرتخية. لما تكون ضعيفة ومرتخية بتسبب ارتداء أو ارتجاع العصارات الهضمية الحامضية من المعدة، وتطلع لفوق كده على صدرك وعلى المريء وعلى زورك، فتصبح ان هي تعمل لي اثاره او تثير بطانه المريء او تهيج بطانه المريء، فيحصل ايه؟ السعال بتاعي. ممكن كمان الكحه الناشفه تيجي نتيجه اعراض جانبيه لبعض الادويه، زي ادويه الضغط او سرطان الرئه لا قدر الله، او مشاكل في القلب، او ادويه الانجيوتنسين اللي هي ادويه الذبحه الصدريه. كده خلصنا النوع الاول اللي هو الكحه الناشفه. النوع الثاني اللي هو الكحه اللي هي ببلغم، وده فيه بلغم او مخاط او ميوكس جاي من الرئتين او جاي من الجيوب الانفيه. بمعنى ممكن يكون شخص عنده مشكله او عدوى او التهاب رئوي في الجهاز التنفسي، او عنده التهابات في الجيوب الانفيه، ودي بيبقى فيها بلغم. طيب، كمان ممكن تكون عندك نتيجة أعراض الإصابة بعدوى مثل نزلات البرد أو الإنفلونزا أو التهاب الشعب الأوهية. نقطة بس أحب أوضحها، في دكتورة في جامعة هارفارد بتقول في حالات التهاب الشعب الأوهية الحاد بيظهر السعال سريعا ثم يختفي نهائيا في تلقاء نفسه، بشرط المناعة تكون كويسة وتقدر تتغلب على الفيروس أو تتغلب على العدوى دي. لكن في حالة الانسداد الرئوي أو الرئوي المزمن، ومن أهم العلامات أو الأعراض اللي هي بتثيره هو ظهور سعال ببلغم وصعوبة في التنفس، وفي صوت أزيز عند التنفس. طيب،
طبعا في نوعين تاني من الكحه مش هتكلم عليهم، اللي هو السعال الديكي والسعال النباحي، مالناش دعوه بيهم دلوقتي عشان كل واحده ليها كاتيجوري معينه. طيب كده عرفت كل حاجه عن الكحه. ادخل بقى في علاج وادويه الكحه. وهل كل كحه يقال عليها كورونا؟ لا طبعا، مش كل كحه نقول عليها كورونا، ولكن كل كورونا بيبقى فيها كحه بنسبه كبيره جدا. وادويه كورونا او اعراض كورونا بيبقى فيها كحه ببلغم او من غير بلغم، عشان الناس بس يعني ما تحطش نوع معين. صداع بيبقى فيه التهاب في الجهاز التنفسي بيظهر فيه الاشعه المقطعيه، احيانا ضربات قلب سريعه، في دور البرد العادي، تكسير في الجسم، الام في العضلات، طبعا فقدان حاسه الشم والتذوق دي معروفه. فلازم تربط كل الاحداث بموضوع كورونا فيروس. طيب اخر حاجه وهي علاج موضوع الكحه. انا امشي بقاعده لا تعطيني دواء كحه بل علمني كيف اعالج الكحه. احنا عرفنا الانواع وعرفنا ايه هي نتعامل معاها ازاي. فاعمل ايه لو جالي الكحه دي اي نوع منهم؟ ندخل بقى في العلاج. زي ما قلت انا عندي كحه نوعين، جافه وكحه ببلغم. الجافه ملهاش غير علاج واحد بس، ان انا بدي حاجه انتي تصف. انتي تصف مهدئ للسعال، مهدئ للسعال. عباره عن ايه؟ دول انا بستعملهم شخصيا يعني. حاجه اسمها النوتوسيل شراب، ده قف سيديتيف اللي هو مهدئ للسعال او مضاد للسعال، مع السيليجون. الاثنين دول 3 مرات في اليوم. النوتوسيل معلقه 10 سنتي 3 مرات في اليوم، ده للكبار. الاطفال 5 سنتي 3 مرات، وده مناسب ليه اللي هم مرضى السكر عشان ده شوجر فري. السيليجون ده عباره عن قرص 3 مرات يوميا، ويصل ل4 مرات و5 مرات كمان مفيش مشاكل منه. سيليجون اقراص، ده مهدئ للسعال، انتي تصف. كده عرفنا الكحه ايه. الجافه ملهاش غير علاج واحد بس. تمام، اسمع بس معايا للاخر ارجوك عشان الموضوع حلو جدا. طيب الكحه ببلغم بقى دي حكايتها حكايه. الكحه ببلغم في 4 انواع من الكحه او 5 انواع كمان. اولا ممكن اعالجها بكذا طريقه. هدي مذيب مع موسع للشعب الاوعيه، ودي في حاله ان انا عندي بلغم ومش قادر اطرده، وكمان موضوع ضيق نفس شويه، مش قادر اتنفس، في تنفس بصعوبه، بدي حاجه زي الميوكوفيلين. الميوكوفيلين ده مذيب للبلغم مع موسع للشعب الاوعيه. مذيب للبلغم مع موسع للشعب الاوعيه، بتبقى معلقه 3 مرات يوميا، معلقه كبيره 3 مرات يوميا. ميوكوفيلين شراب، ميوكوفيلين شراب، دي اول نوع من الكحه اللي هي البلغم. تاني نوع من الكحه ببلغم هو ان انا ممكن ادي طارد للبلغم مع موسع للشعب الاوعيه، ودي في حاله ان انت قادر تطلع البلغم او البلغم بيحاول يطلع، على عكس المره اللي فاتت ان البلغم مش قادر يطلع لازق. فانا بدي حاجه ايه انت قادر تطلعه. بدي دواء حلو جدا اولفنت شراب، ده مذيب كمان، ده مذيب وطارد وموسع للشعب الاوعيه كمان، وكمان خالي من السكر والالوان. معلقه 3 مرات يوميا، موسع مذيب طارد، ده في ال3 بيشتغل على كله. اولفنت شراب، اولفنت شراب، معلقه 3 مرات يوميا، معلقه كبيره. ثالث نوع من الكحه ببلغم ان انا بدي مذيبات فقط لا غير، ودي في الحاله ان انا ما عنديش ضيق في التنفس، انا عندي بس بلغم كاتم على صدري ومش قادر اطلعه. بلغم يعني مش اللي هو ايه مش قادر اطلع البلغم ولا قادر اعمل حاجه، فانا بدي حاجه واحده بس هي ميوكوليتيك، بدي حاجات مذيبات للبلغم. البلغم بيدوب، بكسر البوليساكرايد بتاعته وبدوبه وينزل تمام في الاسطول، مفيش اي مشاكل. حاجه زي ايه انا بفضل بصراحه ومش باخد غيره، هو الاسيتايل سيستاين فوار. الاسيتايل سيستاين فوار 600 مللي جرام مره واحده في اليوم، مره واحده في اليوم، وطعمه حلو. اسيتايل سيستاين فوار مره واحده في اليوم، ده ميوكوليتيك يعني مذيب فقط للبلغم. طب لو حد مش عايز الاسيتايل سيستاين بياخد حاجه اسمها الميوكو، الميوكو اس ار، ده كبسوله 12 ساعه، كبسوله كل 12 ساعه مرتين في اليوم.
كبسوله كل 12 ساعه يعني مرتين في اليوم. الميوكو ده حاجه مذيبه للبلغم، ميوكوليتيك برضو، ميوكوليتيك ده او ده، اي حاجه من الاثنين. طيب احيانا، وده النوع الرابع من الكحه ببلغم، بتبقى فيه كحه ببلغم مع احتقان في الزور او احتقان في الحلق، فانا بضطر ان اخد كل الحاجات دي مع حاجه تهدي شويه الاحتقان، وده موجود في التوسكان. طبعا كلكم هتتخضوا من التوسكان، هو التوسكان فيه كده، ده طارد ومهدي ليه لمشاكل الحلق، وكمان اللي هو الاحتقان ده، هو ده طارد للبلغم ومزيل للسعال ويلطف من التهاب الحلق، وكمان لو في مشاكل في الرشح يعني هو ايه، في حاجات حلوه جدا جدا للاحتقان بتاع ايه، بتاع الانف. فده كل حاجه بتبقى معلقه كبيره 3 مرات في اليوم، معلقه كبيره 3 مرات في اليوم. ما تقلقش، التوسكان كويس يعني، انا جربته مره واحده بس ما خدتوش منه كتير يعني، عشان احيانا يقال ان هو الماده بتاعته في ناس بتاخده غلط، تاخد منه كميه كبيره، فبيحصل ان هو ايه، يدوم تاثير سيداتيف اللي هو منوم شويه. فده كل حاجه. اخر نقطه بس عشان ابقى ختمت الموضوع بتاعي، ان احيانا في تلك الحالات كلها او جميع الحالات، كحه ناشفه او كحه ببلغم، بضطر اخد انتي هيستامين مضاد للحساسيه عشان صدري ما يتعبش. لو فضلت اكح هيحصل، ممكن تحصل لي ازماتيك، ابقى انسان عندي ربو نتيجه ان انا ايه، مش قادر اللي هو كحه بشكل مستمر. لا، خد اي مضاد للحساسيه، فيكسون، تيلفاست، فاستل، كلاريتين، اي دواء حساسيه عندك متاح خده مره واحده يوميا مساء، مره واحده يوميا مساء، ده قرص فقط لا غير. اي تركيز، اي حاجه متاحه عندك، عشان بس ايه ما نجبرش ايه الناس. دي كل حاجه خاصه بالموضوع بتاع الكحه من اوله لاخره. بما ان احنا في الشتاء، اعراض كورونا بقت مستمره، اتكلمنا عن كل نوع من انواع الكحه واستخدامهم، وعلى حسب الاستخدام قلت لك عليه. كمان موضوع الكورونا مع الكحه، اتكلمت لك على انواع الكحه. كده انا خلصت الموضوع بتاعي. اهم حاجه زي ما قلت لك، عندي نوعين بس، كحه جافه وكحه ناشفه. الكحه الجافه اللي هي بلغم، في منها 4 انواع قلت لك عليهم، اللي هي كحه بلغم ان انا معدي معاها مذيب، ادي معاها طارد، او ادي معاها مذيب فقط لا غير، او ادي حاجه معاها لالتهاب الحلق ومزيل للاحتقان. اتمنى يا جماعه ان انتوا تدعموني جدا جدا. الفيديو ده انا عايزه يوصل لاكتر عدد من الناس، لان فيديو مهم. انا قلت لك كل حاجه بكل امانه وكل صدق، ما فيش حاجه، وانا متاكد ما فيش حد قال لك كل المعلومات دي ولا كل الحاجات دي بكل صدق وكل امانه. فارجوك يا ريت توصل الفيديو ده لاكبر عدد من الناس باللايك والشير، علشان نوصل معلومات صحيحه للناس ونصحح المعلومات والمفاهيم الخطأ. اخيرا انا اسف لو كنت طولت في الفيديو، واتمنى ان انتوا تعملوا لايك كتير، ويا ريت يا جماعه لو حد مش مشترك في القناه يشترك في القناه ويفعل زر الاشتراك وزر التنبيهات علشان يوصل له كل الفيديوهات وكل المعلومات الدوائيه والطبيه. دمتم يا رب بصحه وعافيه، وشكرا جدا ليكم.